Sofiane, c'est le choix le plus difficile. كان عندي بزاف د les choix. كان عنده مشاكل مع le club ديالو في l'enregistrement ديالو، donc ما قدرش يلعب les matchs ديال البطوله. لعب ماتش ديال كاس اوريدو، اليوم غيلعب ضد قطر القطري. كنتبعو، كنهضر معاه ملي مشى لهيه. واحد اللاعب اللي عنده الثقة ديالي، اللي كنامن ب les qualités ديالو وكنامن اللي يقدر يعاوننا في هاد la Coupe d'Afrique. باش ما نكذبش ونقدر وقلتها له، ولا كنا 23 ما غاديش يجي، ولا كنا la liste ديال 23 ما نقدرش ندير le choix اللي درت معاه. Par contre 27، واحد joueur d'expérience يقدر يعاونني، ورا في la Coupe du Monde ومور la Coupe du Monde، الماتش ديال البرازيل اللي المستوى ديال سفيان مازال ما سالاتش. كنت نقدر نجيب رحيمي، كنت نقدر نجيب باطنا، كنت نقدر نجيب صلاح، كنت نقدر نجيب اخوماش، كنت نقدر نجيب بزاف د اللاعبين في هذا ال poste. بالحق اخترت سفيان et c'est mon choix. عندي الثقة اللي كبيرة عليه وكنامن اللي غيرد لنا في ال terrain. الحق كيبان لي كيستاهل، علاش؟ شنو دار مع المغرب، les sacrifices اللي دار قبل la Coupe d'Afrique اللي كان دار في كاميرون، la Coupe du Monde اللي دار. Voilà، des fois عندي واحد جوكر غنحطو في سفيان. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكرا.